زادوا. تسعد انتصار ظالي مهم برشا، 2 بلاش، 3 نقاط مهمين رغم البداية كانت صعبة شوية. صحيح، البداية انا نراها mentale اكثر منها، خاطر تعرف لاعبيتنا تعودوا بالمنزل، défaite اللي عملناها الوحيدة عملناها في رادس malheureusement. donc نتصور surtout عندنا ملاعبيه صغار اللي مازالوا تو فما تهبطوا، فما شوية عليهم trac، شوية pression mi-temps الاول. Adversaire الحق ما قلقناش، mais احنا peut-être les occasions اللي كنا نجم نتعاونوا معاهم خير من هكا. Deuxième mi-temps peut-être بدلنا ال placement شوية نتاع ياسين وباسيرو، ولا ياسين هو الاولاني وباسيرو تحته، خاطر ياسين كله يقرب ال cage peut-être يولي plus efficace. هذاك اللي صار. زاد هو تحمل مسؤوليته، but الاول تعرف معناها vraiment في برشا صنع une-deux مع وسام ومشى وحط حتى في بلاصتها هذاك ال buteur. Donc بالنسبة لي نحن 3 points مهمين برشا باش يخليونا نكملوا نخدموا ونخليونا نزيدوا، ديما نعاودوا نقولوا نصلحوا برشا غلط، mais ديما كي تصلح وانت رابح bien sûr ديما خير من اللي قدر لا défaite ولا nul. قاعدين هما اللي يدوروا، معناها presque لعبنا بها ماتشات الكل، هذا قاعد ياثر surtout physiquement، قاعد يمس برشا. قاعدين نخدموا بالموجود، الولاد بصراحة ما همش مقصرين، قاعدين متجاوبين معانا. بقدرة ربي ان شاء الله بالوقت اكثر confiance، ان شاء الله لاباس. قلت ربي ماناش بعد التعب هذا الكل ماناش مستعدين باش نضيعوا اللي عملناه الكل باش نضيعوه في الماتش الجاي. حس فما رهبة شوية من اللعبيه، ممكن pression تاع الجمهور اكيد positive. اكيد نعرف، راني قلت لك surtout قعد مشكلة اللي في رادس ما ربحناش، ça fait longtemps ما ربحناش في رادس. اليوم رغم اللي نعرفوا ال point هذه والجمعة احنا مركزين على ال point هذه اللي لو حطيناهم قدام مسؤوليتهم. Mi-temps الاول كيف كيف حسينا ثم شوية trac، فما deuxième mi-temps tout à gagner، معناها ما عادش عندنا حتى choix، لازمنا نربحوا. Heureusement البونتو سهل، يعني اكريت وقت اللي ماركينا البونتو صار déclic وتسرحت الناس كلها، تسرحت اللاعبين الكل، تحسهم ولاو يلعبوا على ال valeur نتاعهم، ممكن نجموا نوفيو ثلاثة واربعه. Mais هذاك اللي الحمد لله على 3 points هذوما يخليونا نخدموا في نكملوا ال programme نتاعنا، وديما نقول لازمنا نصلح خاطر برشا حاجات للتصليح، وان شاء الله جاي خير وكا. يعطيك الصحة سعيد. ميرسي. برك.